Qui dit رمضان dit جاري. جاري عندنا في الشرق c'est sacré، كيما في الغرب عندهم الحريره c'est sacré، حنا عندنا الجاري لازم نديروه في رمضان. Bon، ماشي لدرجة 30 يوم، mais الاغلبية تاع الافطار في رمضان لازم يكون حاضر فيه الجاري. واليوم رايحة نوري لكم طريقتي في تحضير الجاري، ويجي ناجح وخاطر الله الله، وما نقول لكمش كيما تاع العراس، parce que capable يكون خير من تاع العراس، surtout اذا كان بتاويلو كيما لازم الحال وباللحم الغلمي. في برمه نحطو شوية تاع الزيت وشوية تاع السمن، ما نكتروش، surtout اذا درناه باللحم الغلمي. اذا درنا بالبقري normal، mais اذا درنا بالغلمي نحاولوا ما نكتروش في le gras، parce que الشحمه تاع الغلمي رايحة تطلق بزاف. انا لهنايا préparé تو باللحم الغلمي، وهو من الاحسن باش زعما تقولوا جاري جا كيما تاع العراس، de préférence يكون باللحم الغلمي. اول حاجة نديرها هي نحط اللحم تاعي ونقليها كيما هكذا في هذاك الزيت. لازم نقليها ماشي مليح مليح، mais au moins حتى تطلق لي البنه. انا نفضل الطريقة هذه قبل ما نضيف البصل. كي نقليها على les deux côtés نولي نضيف البصله تاعي. لهنا comme درت برمه، هذه برمه معمره، كنت حطيت بصله كبيرة درتها في ال hachoir، كيما تقدروا تقطعوها بيديكم. Moi de préférence ما ترحيوهاش حتى تبدا تطلق الماء تاعها، parce que دير هكا un arrière-goût ماشي مليح. L'essentiel رحيتها وحطيتها مع هذاك البصل. في الاول ما نضيفش التوابل، نخلي البصله هذيك تاعي تقلى شوية باش ما dégagé ش الماء، genre تتقلى قبل ما تبدا تطلق في هذاك الماء. هكذا بين chaque étape و étape ما نخليش يعني زعما مده كبيره. لهنا زدت ضفت الملعقه تاع الطماطم conserve. تقدروا ديروا mélange بين الطماطم conserve وطماطم تاع الكعب اللي ترحيوها ولا اللي طيبوها وترحيوها. انا لهنا نقلي بملعقة تاع الفريك، bien sûr نكون غسلتها. وباش ندير لكم ملاحظة entre parenthèses، انا البرمة تاعي من بعد التقليه ومن بعد ما طيب لي اللحم تاعي رايحة نصفيها، يعني الشيء هذا كامل نصفيه، نصفي البصل اللي يكون زايد، نصفي الحشيش هذا الزايد، الفريك تاني هذا الزايد يتصفى، ومن بعد عادة نكمل l'essentiel. من بعد نضيف الحشيش تاعي. الحشيش كل واحد بواش يقلي. Personnellement نقلي بشوية تاع دبشه وشوية تاع كرافس، كيما كاين اللي يقلي directement بالنعناع، كاين اللي يقلي بالحشيش كامل مع بعض، كاين غير اللي يقلي غير بالدبشه. انا هادو هما زوج حشاوش اللي نقلي بهم ويطلقوا لي بنه بزاف بزاف مليحة. ومن بعد كي نخلطهم ويتقلاو عادة نضيف التوابل. التوابل عبارة على ملح وفلفل اسود، لا زيادة ولا نقصان. برك يكون عندكم القزبر مرحي en poudre تقدروا تزيدوا شوية، ملعقة صغيره. Sinon ملح وفلفل كحل c'est suffisant، ni راس الحانوت ni كمون ni rien du tout pour moi، وباش يجي صح جاري على اصوله. نخليهم يتقلاو un bon moment قبل ما نروح نضيف الماء الغليان تاعي. نعمر البرمة يعني هكذا قيس، كيما نقولوا قيس مع الدرعين، نعمرها بالماء الغليان، ما نحطوش ماء بارد باش ما هذيك اللحمة ما تقسحناش وطيب مليح. Bon، حطيت لهنايا كما قلت لكم الماء مع الدرعين، نضرب تخليطه هكذا صغيرة باش كل شيء يتخلط مع هذاك الماء، ونغلق عليها ونخليها حتى الطيب. كي يطيب لي اللحم هذاك très très bien، نجيو نصفيو البرمة تاعنا كيما سبق وقلت لكم في الاول. لهنايا نصفيها. انا هذه طريقتي، نحب نشرب الشربه فريك هذيك ولا الجاري يكون صافي، ماشي معمر بصل ومعمر الحشاويش تاع الاول هذيك وكل شيء. L'essentiel من بعد نحط نحي اللحم تاعي. اللحم تاعي لهنايا de préférence كي نصفيو البرمة نقصوها قطع كبيرة باش ما تهملناش وما تذوبناش. اذا نتوما من الجماعة اللي ما تصفيش البرمة تقدروا تقصوا اللحم تاع الجاري رقيقه من الاول. كما معروف انه اللحم تاع الجاري ما تجيش des gros morceaux كيما في الكسكسي et tout، تجي قطع رقيقه رقيقه رقيقه. واش يقعد لنا في البرمة، في الكسكاسه هذيك plutôt، نصب عليه شوية تاع سعيدة كيما نقولوا نغسلو باش نصفي، نهبط منه هذيك la sauce، البنه تاع la sauce اللي بقات فيه كاملة، ونعاود نرد كل شيء للبرمه الكبيرة باش يطيبوا لي à l'aise في l'espace، ماشي يطيبوا لي مغمومين. De toute façon هنايا اللحم راهي طايبه. اذا نتوما درتو des morceaux كبار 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 طيبوا في la cocotte خير باش ما يطول لكمش وطيب اللحم direct. كيما انا لهنايا les morceaux ما كانوش كبار vraiment، alors والغلمي معروفة ماشي زعما ما تذوبش، ما تطولش، ماشي ما تجيش قاصحة. Alors درتها غير في البرمه. زدت لهنايا الفريك تاعي وزدت لهنايا la poudre هذيك تاع الفريك. انا كل ما نشري الفريك يعطيوني معاها la poudre هذه، نديرها هكذا من الفوق في السطح وندردرها وعاد نخلط، parce que كون نصب المغرف كيما راها رايحة تكتل لي وتجيني صعيبة باش من بعد نحلها. كما تقدروا تحلوها في شوية ما قبل ما تحطوها فوق la sauce تاعكم تاع الجاري. نخلطوا كلشي مع بعضهم ونعاودوا نرجعوهم فوق النار. لهنا كي نرجعوا فوق النار لازم نبقاو نخلطوا هكذا un petit moment حتى يهز الغليه الجاري باش ما يهبطناش هذاك الفريك لتحت ويتحرق لنا. Alors لازم نبقاو نحركوا شوية parce que كي تترفد الغليه هذيك رايحة الفريك يبقى يغلى ما يهبطش لتحت. Voilà لهنايا c'est bon راهو اختار لي وصلت لي la texture كيما راني حبتها. في الاخر معروفة انه نزيدو هذاك القرن تاع الحار باش ينسم لنا الجاري يجي منسم الله الله. نزيدو نخليوه هكذا واحد les 5 minutes ولا maximum كيما قلت لكم، juste باش يتنسم ماشي حاجة كبيرة. ونجيو نبريزونتيوه. كاين كيما يحطوا الحار يزيدوا يعاودوا يحطوا دبشه ولا معدنوس على حسب هما الحشيش اللي يزيدوا. كاين اللي يزيدوا نعناع، انا non ما نزيدش parce que ما نحبهمش، ماشي زعما c'est sacré ولا parce que ما نحبهمش، c'est pour ça ما نزيدهمش. Juste نزيد لهنايا comme décoration برك هكذا décoration. شوفوا لهنا انا كيفاش نسقي فيه، جا vraiment خاطر وبنين، فيه بنه ما نقدرش نوصف لكم كيفاش. الصورة تتحدث، وانا ما نحبش الجاري الاحمر. Alors شوفوا كيفاش هنايا ماشي حمر بزاف، صدقوني كون جات تطلع لكم الريحة من طلع لكم الريحة من la photo vraiment على بالي ريحه تعجبكم بزاف بزاف. Bon كاينين des détails يختلفوا بالرغم من انه الوصفة الاصلية هكذا تكون، mais كاينين des détails يختلفوا من دار لدار، من سيده لسيده كيفاش تبريباريه. كاين تاني من ولاية لولاية، كاين اللي يضيفوا فيها الحمص، كاين اللي كل واحد وكيفاش. كاين اللي كيقلي يحط شوية تاع سناريه باش تقول لك تنقص l'acidité تاع الطماطم هذيك، يعني هذه تبقى حاجة اختيارية وترجع للاذواق تاع كل انسان كيفاش. C'est vrai كل حاجة عندها القاعدة تاعها، mais مادام الانسان اللي بريباري هذيك الحاجة هو اللي راح يكونسوميها، كي يبريباريها à sa façon، يعني هذا ما ياثرش. في الاخر نقول لكم اعطيوني ارائكم اذا نتوما تبريباريوه ب la même façon. نقول لكم صحة رمضانكم toujours وصحة صيامكم، وربي يتقبل منا ومنكم ان شاء الله اجمعين. خليو لي vos j'aime vos commentaires، وفي الاخر نقول لكم دمتم في امان الله وسلام.